اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. يا صباح الهنا، يا صباح النشاط. بصي انا قمت بدري بقى كده، الولاد الحمد لله راحوا المدرسه. دخلت بقى ايه على السوق، رحت جبت حاجتي، جبت فطار طبعا، وجبت بقى كان ناقصني حبه حاجات كده، بصل وطماطم، ومش عارفه الصراحه اعمل اكل ايه. تاكلوا ايه يا ولاد؟ مش عارفين. تاكلوا ايه يا ولاد؟ مش عارفين. يعني وهو محشي، بصي هنروح هنيجي محشي، يلا بقى نديها محشي النهارده. ان شاء الله هنعمل محشي ايه؟ بتنجان. ممكن تعملي كرنب، الايام دي كرنب تحفه، بس انا بقالي شويه الصراحه ما عملتش البتنجان. فروحت جبت بقى يا ستي كده ايه الحاجه بتاعتي، وفطرت وظبطت الدنيا، ودخلت بقى ايه اربع خمس بصلات كده حلوين في الكبه عشان يبقوا صغننين، ومعلقه زيت، معلقه سمنه، تقليبه حلوه كده يديني بس اللون المستكاوي اللي انت شفتيه ده. وبعد كده احط الطماطم بتاعتي. انا حطيت هنا 2 لتر طماطم. الطماطم الايام دي حلوه قوي وحمراء وجميله، بصي حاجه كده تحفه، حاجه كده من ام 3 ب 10، التلاتة ب 10 يا بنات، ها، او ساعات كمان الاربعه ب 10 والله، وكانت زي الفل. الحقي هاتي بقى وفرزي، احنا اولى طبعا بالفلوس دي. بعد كده هتبصي تلاقي الكيلو ونص ب 10 والكيلو ب 10. طب وعلى ايه؟ انت لو جبتي كل يوم او يوم ويوم ب 10 جنيه، وتمسكيهم تغليهم على البوتاجاز، بهي معلقه سكر معلقه ملح، وتفرجي على الطماطم بتاعتك. وبقى طبعاً لو عايزه تصفيها براحتك، مش عايزه تصفيها براحتك، صدقيني انت اولى باي فلوس. يلا بقى كده ايه نعمل مع بعض ونشوف هنكمل يومنا ازاي. هنا بقى ايه البتنجان كوسه، وبتنجان ابيض، وكان في يا بنات متقور، وكان في مش متقور. يعني انا هقعد بقى كده ايه، هشوف اللي متقور واللي مش متقور، عشان خاطر ايه انا كان عندي المقور صعب قوي بجد. اللي غلبني النهارده المقور ما كانش حلو خالص. بس الحمد لله شحت واحد من جارتي. اه ايه المشكله؟ شحت واحد من جارتي. طب هعمل ايه؟ طب جبت البتنجان واكتشفت ان المقور، يعني مش قادره اقول لك شحت واحد بقى، اعمل ايه؟ طب بتحصل والله يا بنات، بتحصل عادي يعني. هنا بقى كان الفلفل مسكته كده ظبطته وحطيته في طبق، وخلاص بقى انا ظبطت كده كل الحاجه بتاعتي، والصلصه بتاعتي بقت زي الفل. ومسكت بقى الرز، حطيت حوالي كيلو ونص طبعا زي الكميه اللي انت عايزاها. وجبت الخضره شبت وبقدونس وكزبره وقطعتها صغنن خالص، ومسكتها بقى. بصي يعني عايزه اقول لك ان انا هريتها غسيل، حطيتها الاول في حبه ميه بخل، وبعد كده غسلتها حلو قوي، وبعد كده قطعتها. انا بحب اقطع الخضره بعد ما اغسلها، طبعا براحتك، بس انا بتبقى ايه الفايده فيها اكتر بعد ما بغسلها، بحب ايه اقطعها صغنطط كده. وبس كده ابدا بقى ايه اميل الحله بتاعتي كده، وابدا احشي البتنجان بتاعي. بصي سهل جدا، خلاص ادام التسبيكه بتاعته اتعملت هو بيبقى سهل. هنا بقى كان عندي بانيه، طلعت كده بانيه من الفريزر طبعا، فك ما شاء الله معايا وبقى زي الفل. مسكت عصرت عليه ليمون، انا بحب اعمل بانيه بنات بليمون، ما بحبش احط له خل. بحط عليه كده بعصر الليمونتين، واركنه شويه كده على جنب لحد ما اشوف هنعمل ايه. خلاص بقى رصيت المحشي بتاعي، رصيته كده بالطريقه دي وظبطت بقى الدنيا خلاص كده. المحشي بتاعي على التسويه، يا اما تسويه بشوربه يا اما تسويه بميه بعقد كده. بعمله بيبقى، بصي بعمله بطريقه حلوه قوي والله، بيبقى احلى من الشوربه لو ما عندك الشوربه ولا بيبان. والفلفل بقى كنت لسه طبعا ما حشتوش. هحشي بقى الكميه اللي انت عايزاها، وانت بتحشي حاولي على قد ما تقدري ما تمليش الفلفل او البتنجان، ما تملهوش، لان الرز بعد كده بيزيد، وهتبصي تلاقي ايه زاد لبره كده وطلع لبره، والمنظر العام مش ولا بد يعني. يعني بصي التلات ارباع كده. حطي بقى، انا مشكله بحب اشكل الحله بتاعتي. حطي بقى كوسه، كله على فكره بياخد سوا واحد. حطي كله كده هتلاقي كله خد سوا واحد مع بعض. خلاص بقى انا حشيت كده المحشي بتاعي، ابدا بقى ايه اتبل البانيه. طبعا كان لسه شويه على الغدا، فقلت ايه اتبل البانيه يقعد له ساعه كده ولا حاجه عشان الحياء يبقى حلو فيه. والمحشي مش هسويه دلوقتي، انا بحب اسويه ايه قبل الغدا بنص ساعه كده. يعني طبعا زي ما انت عايزه، بس احنا بنحب الاكل يكون سخن شويه. خلاص بقى كده جبت الكبه بتاعتي. الكبه دي منقذتي، عايزه اقول لك ان هي نوعها تحفه، اللي هي مانيتا، مش عارفه اسمها ايه كده، اللي هي الفرنساوي القديمه بتاعت زمان دي. صراحه مش فاكره اسمها قوي، بس هي عيبها بس ان هي صغنونه. هي ده عيبها الوحيد، لكن تحفه. عندي بقالها حوالي 17 سنه وحياة ربنا، بس ما شاء الله عليها الصراحه. جبتها كده، وحطيت بقى كام بصلايه وطماطم وفلفل زي ما انت عايزه بقى. عايزه تحطي كمان معلقه خل تمام. حطي بقى حبه فلفل اسمر، حبه كمون، حبه كزبره، توابلك بقى ممكن بهارات فراخ زي ما انت عايزه. وخلاص بقى طحنه حلوه كده، اطحنها طحنه حلوه عشان هي دي التتبيله اللي هتبل بيها البانيه. يعني هنخليه ساعه كده في التلاجة او على المطبخ، الجو كده كده ساقعه. مش هيجرى له حاجه يعني. على المطبخ كده يتبل بس معايا عقبال ايه ما اخلص بقيه
الدنيا اللي انا فيها دي. عايزه اقول لك ان انا اول باول بخلص على المواعين وبخلص على كل ده، عارفه لو ما عملتش كده يا سلام، يا سلام على المطبخ وجماله. يلا بينا بقى نكمل البانيه بتاعنا. بصي دي الخلطه بتاعت البانيه بتاعتي تحفه والله العظيم. بتبل بيها بانيه، بتبل بيها فراخ مشويه، بتبل بيها كفته كمان لحمه مفرومه واصبعها كده بتبقى حكايه. بصي يعني بعتمدها لكل حاجه، بتبقى حلوه الصراحه. اتبل بقى كده البانيه بتاعي الكميه كلها قطعه قطعه كده، واركنهم على بعض واسيبهم بقى زي ما قلت لك ايه، احطهم جنبي كده. لكن لو في الصيف احطهم في التلاجة، لكن لو في الايام دي يعني عادي احطهم كده لحد ايه ما ابدا اتبل البانيه بتاعي. وعايزه اقول لك ان انا هقلي البانيه من غير فيجيتار ومن غير لبن، وهتشوفي هيبقى عامل ازاي. الناس بقى اللي ما بتحبش ولا البيض ولا اللبن في البانيه، عايزه اقول لك اني هعمله بطريقه حلوه قوي. خليكي بس معايا كده لاخر الفيديو، ما تنسيش بقى لايك وشير، وما تنسونيش في كومنت حلو كده ودعوه حلوه كده. خلاص بقى كده، خلاص هتبله واركنه على جنب. ده بقى يا ستي ايه المحشي. عملت بقى الكميه اللي بتاعتي، كانوا الصراحه قطعوا معايا حلتين. في حله هشيلها في التلاجة هتنفعنا لبكره مش هيجرى لها حاجه، والحله التانيه هنسويها نتغدى بيها. دي بقى يا ستي لو عندك شوربه تمام، ما عندك الشوربه كوبايه ميه مغليه وعليها حبه ملح حبه كمون، بس كده مش اكتر من كده. والصلصه بتاعت طبعا كان فايض مني تسبيكه وكده، الصلصه بتاعت المحشي رحتي حطيت كده ايه معلقتين من على الوش، بس ايه بيدي طعم وخلاص. اسيبه هيغلي غلوتين، هوطي لفوق وهتدوقي احلى محشي. ده بقى يا ستي كده البانيه. خلاص هسيب المحشي كده على البوتاجاز وابدا بقى في البانيه. البانيه دوت انا عندي بقسماط، ما عندكيش بقسماط طبعا ممكن الفينو المكسر، الفينو لما ينشف او تنشفيه في الفرن تعمليه في الكبه كده بيبقى تحفه. عليه بس حبه كاري، معلقتين دقيق، معلقتين نشا، والله بيبقى تحفه. النشا كمان او البيكنج باودر بيخليه ليه طبقه كده تبقى مقرمشه، وكمان ما بتخليش الطبقه بتاعته تقع خالص. نشا دقيق بيكنج باودر بس كده. خلاص كده. وجبت كمان كان عندي بقسماط انا اللي عاملاه في البيت يا بنات، مش جايبه من بره. لو مش عندك طبعا احنا كلنا الايام دي بنجيب فينو بقى والبقسماط والحاجات دي كلها اللي بتفيد مننا، حرام ما ترميهاش، نشفيها في الفرن او استني عليها لما تنشف في الكبه كده. صدقيني والله احلى من اللي بيجيبيه من بره 100 مره. هبدا بقى اتبل البانيه بتاعي قطعه قطعه كده، اتبله كده وفي زيت غزير، وابدا بقى ايه احطه. ما بقلبوش، انا بحطه مره واحده وارجع اقلبه مره، مش بقلب ولا اي حاجه. خلاص كده تمام. اشوف بقى المحشي، كان المحشي ما شاء الله كده ايه استوى معايا وبقى زي الفل. وبدات كمان اغرف، كانوا خلاص الولاد جم من المدرسه والحمد لله، وبدات بقى ايه اغرف المحشي بتاعي. عايزه اقول لك ان انا يعني عامله الحمد لله محشي مفيش اي حاجه في الحوض ولا الهوا اصلا. كل حاجه اول باول كده بغسلها، اذا كانت كبه اذا كانت سكينه اذا كان المقوار بتاع جارتي طبعا اللي انا شحتاه اول ما غسلته كل سنه وانت طيبه واديته لها في ساعتها، قلت لها شكرا طبعا. عايزه اقول لكم ان اهم حاجه هشتريها وانا نازله المقوار ده، لان بجد غلبني. خلاص كده ايه حطيت المحشي بتاعي، والبانيه كمان بتاعي طالع معايا زي الفل، مش مزيت ولا اي حاجه، لاني كنت بحطه على الزيت وهو الزيت بيغلي، مش الزيت بارد وبحطه لا. عايزه اقول لك ان طالع معايا ما شاء الله تحفه. خلاص بقى ابدا كده ايه اجهز حاجتي، والحمد لله الولاد جم من المدرسه وكنت خلاص خلصت كمان الاكل. بصي البانيه تحفه، عماله اخبط عليه يعني ولا وسقط ولا الكفر بتاعه ده وقع ولا اي حاجه، ولا حط له لبن ولا حط له كمان بيض والله ولا اي حاجه. بصي تحفه ازاي. ولا قلبته كتير، ما تقلبوش كتير، عايزه البانيه يطلع معاكي حلو ما تقلبوش كتير. تحفه يا بنات. وكمان كان عندي حله ورق عنب كنت حاشياها قبليها بيوم، بصي جميله. عايزه اقول لك ان الاكل بتاع قبليها بيوم ده حلو قوي. يا رب يا بنات تكون طريقتي عجبتكم، وبالف هنا وشفا.